بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، آمين يا رب العالمين. أما بعد، فأقول العبد زهور أحمد بن شاه محمد حدثنا فضيلة الشيخ مولانا مفتي محمد زكريا حفظه الله تعالى قال حدثنا فضيلة الشيخ مصلح الأمة مولانا محمد سرور الصوفي رحمه الله تعالى قال حدثنا فضيلة الشيخ العالم الرباني مولانا مفتي محمد حسن الأمرتصري رحمه الله تعالى قال حدثنا فضيلة الشيخ المحقق والمدقق مولانا علامة أنور شاه كاشميري رحمه الله تعالى قال حدثنا شيخ الهند مولانا محمود حسن الديوبندي رحمه الله تعالى وبالسند المتصل منه إلى الإمام الحافظ الحجة أبي داود سليمان بن الأشعثي الأزدي السجستاني رحمه الله تعالى قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا يزيد بن أبي زياد أن عبد الرحمن بن أبي ليلى حدثه أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما حدثه أنه كان في سرية من سرايا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فحاص الناس حيصة فكنت في من حاص فلما برزنا قلنا كيف نصنع وقد فررنا من الزحف وبغنا بالغضب فقلنا ندخل المدينة فنثبت فيها لنذهب ولا يرانا أحد قال فدخلنا فقلنا لو عرضنا أنفسنا على رسول الله صلى الله عليه وسلم فإن كانت لنا توبة أقمنا وإن كان غير ذلك ذهبنا قال فجلسنا لرسول الله صلى الله عليه وسلم قبل صلاة الفجر فلما خرج قمنا إليه فقلنا نحن الفرارون فأقبل إلينا فقال لا بل أنتم العكارون قال فدنونا فقبلنا يده فقال أنا فئة المسلمين